ولا تكفرون. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر